عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشرح الريليشن. تمام، وبعد ما نخلص هنخش على النيرف. الريليشن العلاقات اللي بتكون في الرسمة نفسها، علاقات بين النقط، الخطوط، علاقة بين في السيركل ده الدوائر وهكذا. مثلا عايزين نخلي الخط ده هوريزونتال أو فيرتيكال أو تانجنت، الحاجات دي كلها. تمام. نبدأ أول حاجة بالكونسيدنت. الكونسيدنت دي معناها إيه؟ نقطة على نقطة أو نقطة على خط. تمام. نبدأ أول حاجة نعمل إيه؟ أنا نعمل خط هنا كده. تمام. نعمل خط تاني نخليه كده. عايزين بقى إن عشان نعمل ريشن نضغط على الكيبورد على كنترول أول حاجة ونختار بقى. اخترنا كده الخط. تمام. وبعدين نضغط على النقطة دي، نختار النقطة. ثواني، في خط. نعيد تاني كنترول، نختار الخط. تمام، نختار النقطة. تمام. كونسيلنت اهي بقى عليه. تمام، كونسيلنت دي على النقطة على الخط. تمام. طب عايزين نخلي النقطة دي في النص، في نص الخط. نعمل نرجع خطوة ورا، نعمل كنترول زد. رجعنا نختار ايه؟ ميد بوينت، هتبقى في نص الخط. تمام. تمام، دي أول ريليشن. احنا قلنا اتنين، الكونسيدنت والميد بوينت. نخش تاني حاجة على الكولينير. الكولينير دي معناها ايه؟ خطين على نفس الاستقامة. مثلا نرسم كده خطين. تمام. الخط التاني، كنترول، نحدد الخط الأول ونحدد الخط التاني. تمام. كولينير اهي. بقوا الاتنين ايه؟ على نفس ايه؟ مع الخطين على نفس الاستقامة، يعني يبقى هو كأنهم خط واحد. تمام. نخش بعد كده على كونسنتريك. يعني ايه؟ دايرتين، او مثلا دايره ونص دايره. يعني مثلا زي نعمل مثلا الارك. تمام. اي دايرتين لهم مركز، او اي ارك له مركز، نخلي الاتنين على الاتنين يكونوا ايه؟ في نفس المركز بتاعهم. تمام. نيجي نعمل دايرتين مثلا. ايه ده؟ ثواني. تمام كده مظبوط. نعمل مثلا دايره تانية هنا. حدد الاولى كنترول، حدد المركز الاولاني والتاني. اهي. فين؟ اهو. هو نفس المركز مع بعض، الاتنين في نفس المركز. نخليها مثلا في أرك مع دايرة. كنترول، نفس الحاجة زي الفل. خش على الريشن اللي بعد دي. دلوقتي هنتكلم في أكتر من ريليشن مع بعض. أول حاجة نرسم خطين كده. تمام. كنترول زد، كنترول نضغط على كنترول، حدد الخط الأول، حدد الخط التاني. يعني مثلا نخليهم إيه؟ هنقول ده كله مع بعض. تمام. لو قلنا كولينير نخليهم على نفس الاستقامة. كنترول زد. أول حاجة هوريزونتال، نخليهم على الخط إيه؟ على محور إيه؟ إكس. تمام. نخليهم على محور واي. نخليهم متوازيين. تمام. نخليهم ايكوال، يساوي بعض. تمام زي الفل. خليهم فيكسد. فيكسد دي يعني ايه؟ نثبتهم. يعني عملنا كده صح هنا، نقعد نحرك نحرك في البتاع نفسه، الخط نفسه مش هيتحرك. الخط نفسه لما نيجي نحركه مش هيتحرك نفسه. اهو. الخط ده هو ايه؟ مش خليه فيكسد، اخليه عادي الخط نفسه. تمام. نسحب الخط هيتحرك معانا، لكن لو فيكسد مش هيتحرك.
ندخل في التانجنت. تمام، التانجنت دي يعني ايه؟ مماس. مثلا نيجي نرسم دايرة. تمام، نرسم خط. عايزين نخلي الخط ده مماس على الدايرة دي من بره. برضو نفس الحاجة، نعمل كنترول، نضغط على الخط، نختار برضو الدايرة. تمام، تانجنت اهي. تمام. نيجي عند الريشن جديدة، السيمتري. تمام، التماثل. عشان نعمل تماثل أول حاجة نعمل ايه؟ خط تماثل، خليه سنتر لاين كده. تمام، نرسم دايرتين مثلا كده، ونبعد عنها كده. ماشي، نختار النقطة دي، كنترول برضه، النقطة دي، النقطة دي، والخط ده، نعملهم ايه؟ سيمتري. تمام، هنيجي نتحرك، البعد اللي نتحرك من فوق هنتحرك معانا من تحت. تمام، اهو، دي السيمتري. تمام، لو كتر الدايرتين زي بعض، اهو نيجي جيت اقربهم، المفروض الخط ده يبقى في النص، لكن في دايرة أكبر من التانية. تمام، يعني لو ادينا لهم أبعاد هيتحركوا في نفس المسافة. مثلا نيجي نديهم أبعاد، عشان مثلا دي 90. تمام، 90. نقربهم من بعض، أهو الخط بقى سيمتريك أهو. تمام، أهو. نزوم قريبين أهو، الخط بقى في النص بالظبط. نمسح ونشوف إيه؟ ريليشن جديد. الريليشن اللي بعد ده تبقى إيه؟ ريليشن الميرج بوينت. ندمج نقطتين مع بعض، في نقطتين مع بعض هندمجهم مع بعض. تمام، مثلا نعمل خطين، خط هنا كده. تمام، الخط التاني، كنترول، حدد النقطة الأولى، النقطة التانية، شيل اللاين دي، كنترول، النقطة الأولى، حدد النقطة التانية، ميرج. تمام، احنا ممكن أصلا نرسم مستطيل من 4 خطوط بالميرج. نكمل، نعمل مستطيل أهو. تمام، كنترول، حدد النقطتين أهو، مستطيل أهو. خش على الريشن اللي بعد دي، نيجي لآخر ريليشن، نرسم دايرتين، نحددهم، كنترول، نختار الأولى، نختار الدايرة التانية، نختار equal curve length. ده معناه ايه؟ معناه ان لو الدايرة دي اتفردت بقت على طول، فردنا الدايرة دي، مسكناها فردناها خليناها خط. تمام، هيكون طول الخط ده والخط ده نفس الحاجة، يعني هيكونوا نفس الطول. تمام، هتبان أكتر في ايه؟ يعني هنا ممكن تخليها مثلا ايه، نرسم لاين. تمام، وارسم دايرة. الدايرة دي لو مسكناها فردناها هتكون نفس طول الخط ده. يعني الريشن دي مش هنحتاجها أوي، اللي بنحتاجه في بعض الريشن اللي دايما بنحتاجهم الحاجات البسيطة، كوينسيدنت اللي خليهم فيرتيكال، هوريزونتال، ايكوال، بالذات ايكوال دي، أو تانجنت. الحاجات دي كلها ده هنحتاجها. وفي الريشن ايه بتحتاجها حاجات بسيطة بس، مش محتاج تتعمق فيها يعني أوي. تمام، كده خلصنا ايه الريليشن. نخش على الميرور. نيجي عند الميرور. تمام،
عايزين نعمل ميرور دي يعني ايه؟ اهو هنا موضح لك هو الشكل اهو، في النص خط، الخط ده بنسميه مراية مثلا. تمام، تقف قدام مراية بتشوف شكلك اللمة التانية، فالميرور ده نفس الكلام. نيجي نرسم شوية أشكال هنا. تاني نرسم خط مثلا، سلوت. تمام، عايزين بقى نرسم ايه؟ المراية نفسها، الخط اللي هيكون عبارة عن مراية. نيجي هنا نرسم سنتر لاين. تمام، تمام زي الفل. نخش على ميرور، نضغط عليه، نختار الميرور. هنا ايه الحاجات اللي انت عايز تنقلها اللمة التانية؟ الأشكال دي عدلها. تمام، الميرور أباوت المراية نفسها، يبقى الخط ده اللي هو المراية نفسها. تمام، نعمل صح، نقل اللمة التانية على طول. تمام، زي الفل، مفيش أي مشكلة. شيل ده كله. طب لو عاوزين حاجة أسهل تسهل علينا ده كله، بدل ما نرسم بعد كده نحدد، ممكن نعمل بسرعة، نعمل الخط دوت يكون مراية، أي حاجة نرسمها تروح مرسومة اللمة التانية. مثلا هنعمل الخط ده، نعمل خط المراية نفسها. الأذان يخلص ولا كام؟ نرجع نكمل. قلنا عايزين نرسم، نسهل على نفسنا، نروح راسمين مثلا نرسم على طول يعني المراية، وأي حاجة نرسمها في الجنب اليمين تنقل على طول معانا على الشمال أو العكس. تمام، اخترت سنتر لاين. تمام، نحدده، نضغط عليه، نختار دايناميك ميرور انتسيز. نيجي بقى أي حاجة ترسم على اليمين هترسم على الشمال أهو. تمام، ريكتانجل أهو، خط اترسم. تمام، حتى لو بعدنا عن الخط نفسه اللي احنا عاملينه المراية أو اتعمل تاني. تاني نرسم هنا، تعمل لما التاني على طول. فاحنا خلصنا الميرور وخلصنا الريليشن. تمام، حاول اعمل فيديو عن التاسك اللي فات وارسمه، علشان في كام غلطة كده شفتها، حاول ايه نصلحها مع بعض. ده يكون فيديو تاني ان شاء الله.